بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زبايننا الكرام، متابعينا الاوفياء، طلعوا معنا خوتنا، جيناكم في بضاعة اليوم ربي يبارك، قوة تحفة ما شاء الله، روعه روعه روعه. اطلعوا معنا خوتنا، كثرنا partage. صباح خير اللي راه راقد ينوض، مسلسل تاع الزغبي وبدا اليوم، بدا على سي بكري. طلعوا معنا خوتنا وصحة رمضانكم مسبقا ويعطيكم الصحه. واللي راهي تكومونتي وراهي بدات تبارطاجي، اليوم ثاني فيها زوج كادوات في الشباب بربي ان شاء الله. خاوتنا بضاعة متنوعة اللي تحبوها، تاع les panneaux، تاع ال rideau، تاع الاخر اللي راهي دخلت بقوة بقوة كبيره. شوفوا خاوتنا les panneaux اللي راكم تسقسيو عليهم راهم دخلوا. شوفوا ربي يبارك السلعه. خالي عمي ياسين، هذه جابها عمي ياسين يا اخي. اطلعوا اطلعوا معنا خاوتنا، طلعوا معنا وكثروا لنا ال partage. حطوا فيه ولا قول العدل وين نحطوا. كثروا لنا ال partage قد ما تقدروا خاوتنا. trois panneaux دخل، deux panneaux دخل، تاع قطيفة الهواء دخل، طومو دخل. راهي بضاعة كاينه وب quantité كبيرة خاوتنا، جمله، تجزئه، détail، gros، demi gros. ارواحوا خاوتنا نتهلاو فيكم باذن الرحمن. ارواحوا تونا خاوتنا. شوفوا ربي يبارك، deux panneaux تاع قطيفة الهواء راه متوفر، الالوان واشكال. هذا تاع ال promotion راه متوفر. الزوره خاوتنا، الزوره راهي ربي يبارك على راسها، ربي يبارك متنوعه، les modèles كامل كاين. ارواحوا خاوتنا نتهلاو فيكم باذن الرحمن. اللي تكومونتي بزاف، تبارطاجي بزاف، راهي عندها هديه. الاولى والثانية عندهم هدايا. ال bouteille هذا خوتنا راه توفر، تاع قطيف هذا uni، وهذا تاع الحجرة خوتنا، ها وتاع السلك خوتنا. دخلنا برنوس هذا، قول له يجي يعطيك ال prix تاعو. خوتنا les couleurs تاعو دخلوا خوتنا. المخدة الدخلانيه رانا نقصنا لها solde. اروحوا نتهلاو فيكم خوتنا. دخلنا deux panneaux ربي يبارك، تحفة تحفة تحفه، finition والكيل تاعو وافي ربي يبارك، وفيه les couleurs. شوفوا ربي يبارك خوتنا، فيه les couleurs كامل، راهي متوفرة السلعه. مرحبا بكم خوتنا، تصيبوها اليوم مساء باذن الرحمن في المحلات الاثنين. نزيدو نذكركم رانا متواجدين داخل ولاية سطيف، عندنا زوج محلات، محل في بوعروه en face وكالة موبيليس، محل في لاندريولي امام l'arrêt تاع عين طريق. ارواحوا خوتنا نتهلاو فيكم. في كل live كاين زوج هدايا، في كل live كاين زوج هدايا، في كل live كاين زوج هدايا. اطلعوا معنا، بارطاجيونا بارطاجيونا بارطاجيونا، كثروا لنا ال partage، ربي يحفظكم ان شاء الله. خاوتنا اطلعوا معنا خاوتنا وكثروا لنا ال partage، كثروا لنا ال partage خاوتنا. الغلاف تاع المخده، مخده داخلانيه تاع الصوف هذه خاوتنا يتوفرت تحت في السومه. ارواحوا نتهلاو فيكم. زيد شنو يا عدل؟ ارواحوا ارواحوا خاوتني، كاينه بضاعة اليوم، بقاو معنا وطلعوا لنا ال live le maximum قد ما تقدروا. ال rideau تاع الكوزينة راه توفر خاوتنا، تاع الشبكة هذا عنده وقت ما دخلش، حنا نحوسوا عليه، رانا وفرناه اليوم ب les couleurs تاعو كامل. الزوره باري 5 pièces، كيف هي بياسه تاع 3 كيلو ونص. ال couvre-lit هذا ما درتلوش عدل، زيد شوف لي ال prix تاعو. ال rideau، اطلعوا اطلعوا معنا خاوتني، كاينه بضاعه. شوفوا ال rideau جديد هذا خاوتنا، هذا خاوتنا زوج ونص، زوج مترات ونص، سومه طرية غير ب 120. دوك نعطيكم les couleurs، دوك نعطيكم les couleurs خاوتنا، دوك نعطيكم. ركب له عدل باه ما ننساوهش. اطلعوا معانا، غلاف تاع كراسة كاينه وكاين في المحلات اختي. اطلعوا معانا واي استفسار سقسونا خاوتنا، رانا هنا في الخدمه. الزوره هذه خاوتنا راهي solde، deux places غير ب 150 الف. شوفوا ربي يبارك، شوفوا ربي يبارك، تحفة تحفة ما شاء الله. بدينا لكم ال live على سي بكري، الله غالب دخلت سلعه لازم نطرحوها في الحوانت. اطلعوا معنا خاوتنا، اطلعوا معنا. اللي راهي تسيق، اللي راهي تنفض الرمضان، واللي راهي تبريباري وراهي تقضي، تحبس حتى نخلصوا ال live. بارطاجيونا خاوتنا، بارطاجيونا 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 خاوتنا. jeté fourrure خاوتنا هذه ركب لي عادة ثاني، ما تنساليش، ما تنسى والو. دوك نقلعوا بربي ان شاء الله. اطلعوا معنا خاوتنا وكثرونا partage. couvre-lit سيلين خاوتنا ها راه توفر في les couleurs، les motifs. ارواحوا خاوتنا نتهلاو فيكم. rideau تاع كوزينه هذا تاع 3D راه دخل كبير وصغير خاوتنا. ارواحوا خاوتنا نتهلاو فيكم. روح عاد باه نبداو لهم خاوتنا. كثرونا ال partage قد ما تقدروا. السلعة ربي يبارك قوة وتحفه و finition. بقاو معنا خاوتنا وبارطاجيونا. الناس شيمينو حاضرين، ناس بومرشي حاضرين، ناس بيلير حاضرين، العرس حاضرين، من داخل وخارج ولاية سطيف حاضرين. نبداو لهم ياسين يا اخي. هاي يا عدل، هاي خوتنا دخلتنا الزوره هذه 5 pièces كيما راكم تشوفوا، زوره وزوج مخاد وزوج طابيات محفره. ربي يبارك ووافيه. هذه حلي تشوفها عماد، حلي عماد تشوف، حل خاوتنا. هذه فيها les couleurs، فيها les couleurs، فيها هذه وفيها هذه. هذه دوك نعطيكم بالحبه تشوفوها. اطلعوا معنا خاوتنا، الزوره هاي كيفاه تجي، شوفوا ربي يبارك. هذه خاوتنا نقولوا لها زوره باري، هذه ربي يبارك، هذه تحفة فنية خارقه. شوفوا ربي يبارك، هادو الطابيه تاعها، ها كيف يجيو بال dot من تحت. اطرح لي تشوف، اطرح اطرح، الارضية نظيفه. ها خاوتنا ال dot تاعها هاي كيف تجي، هادو مخادها، هاتي تشوف مخادها خاوتنا ب les pompons كيما راكم تشوفوا. هز لي تشوف الزوره نشوفها bien. شوفوا ربي يبارك خاوتنا، محفره والشعره تاعها qualité luxe. هذه خاوتنا qualité من المليحه، هذه درنا لها 680. نعت لي تشوف les couleurs، اصبرني نشوف les couleurs خاوتنا. فيها ال gris اللي كنتو تشوفوا هذه كروفات، وفيها ال gris وفيها ال vieux rose هذه، وفيها البوردو وفيها ال rose bonbon، فيها les couleurs خاوتنا. هذه qualité من المليحه، هام les couleurs تاعها خاوتنا. خاوتنا هذه finition ربي يبارك تاع l'importation، ما شاء الله، سلعه وسومه. وعندنا تاع بياسه تاعها خاوتنا، حلي تشوفها عاد البياسه تاعها، هذه غير ب 350، فيها 3 كيلو ونص، فيها 3 كيلو ونص. شوف الله يبارك، مع الصباح الناس مش قاعدة هكذاك وطلعوا معنا 100، الله يبارك. ارواحوا خاوتنا نتهلاو فيكم خاوتنا. شوفوا ربي يبارك فيهم، دايرة زوره ما شاء الله، اللي تلفت لها في الزوره هذه ربي يبارك، تحفة تحفة ما شاء الله، غير ب 350، غير ب 350. فيها les couleurs، هام les couleurs تاعها خاوتنا، فيها ال gris، فيها ال rose، فيها البوردو. هاي خاوتنا les couleurs تاعها كيما تاع ال cinq، هاي البوردو تاعها، هاي ال gris تاعها، فيها ال rose وفيها فيها البيج، فيها البيج خاوتنا، وفيها الكروفات. هذه 350 فقط. دخلنا هذا ال bouti خاوتنا راه طاح في السومه، سومه طريه الله يبارك، هذا غير 260. هاك كيف يجي خاوتنا، هذا هاو كيف يجي. حلي تشوف حبه، حل معاه عماد عيشك خاوتنا. وفيه les couleurs وكل couleur بال motif تاعو ربي يبارك. ها كيما راكم تشوف كل couleur بال motif، ها فيه بزاف les couleurs، فيه البوردو، فيه ال bleu، فيه هذه la couleur هذه. روحوا خاوتنا نتهلاو فيكم باذن الرحمن. اليوم مساء تصيبوها السلعة دي في المحلات الاثنين. les intéressés ب les rideaux، les panneaux، كذا منا من هي. هاك كيف يجي خاوتنا، هذا وافي 2 20 2 2 20 normalement. هذا دوك نشوفوا الكيل تاعو. شوفوا ربي يبارك خاوتنا، زوج مخاد من تحت و double face خاوتنا، هذا او double face. هاو كيف يجي، كاين شوية ضيق برك هنا ما قدرناش نعتوه bien. دور لي تشوف، دور تشوف، هذا خاوتنا double face وفيه بزاف les couleurs و les motifs. ها دور لي تشوف، احكم عليه منا تشوف. ها هذا خاوتنا غير ب 200 deux places، وهذا بربي ان شاء الله باذن الله هذا ما يفسخش كي تغسلوه، qualité من المليحه. هذا غير 260، هذا غير 260. فيه موتيفات، فيه تاع الريشة، تاع الورده، تاع الفراشة. ارواحوا خاوتنا نتهلاو فيكم. صح دوك نروحوا لهم لل rideau. ارواح تشوف عاد rideau كوزينه خاوتنا، هذا الصغير 60، شحال نبيعوا فيه؟ 80,000. والكبير هذا كبير، هذا كبير خاوتنا، فيه بزاف les couleurs. حال خاوتنا في كل live كاين زوج هدايا، في كل live كاين زوج هدايا. ارواحوا خاوتنا نتهلاو فيكم، وكما وعدناكم ورانا عند الكلمه، نسيت هذا وين تفكرت، في كل live زوج هدايا. وبمناسبة شهر رمضان كاين زوج طقم صالات في كل live، طقم صالات يجيو يهزوهم من المحل خاوتنا. دوك نقول لهم واش نعطيهم؟ دوك نعطيهم les panneaux، يحبوا les panneaux نعطيهم les panneaux، يحبوا ال rideau نعطيهم ال rideau. هذا خاوتنا يدير 80,000، والصغير تاعو تاع الطاقة يدير 55,000. هكذاك عدل يا اخي. ها 55,000. ها الصغير تاعو كيف يجي. ها بداو يطلعوا، بداو يطلعوا، طلعوا معنا خاوتنا وكثرونا ال partage. كاين زوج هدايا، كاين ربعه، كاين زوج ريدوات وكاين زوج طقم صالات. هذا 55,000 وفيه les couleurs خاوتنا، فيه les couleurs، فيه ال rose، فيه ال vert، فيه ال gris، فيه ال marron، فيه les crevettes. روحوا خاوتنا تهلاو فيكم. هام les couleurs تاعو خاوتنا، شوفوا ربي يبارك. هذا الكبير 80، الصغير 55. اطلعوا معنا خاوتنا، كثروا لنا ال partage، اطلعوا معنا خاوتنا. المسلسل تاعنا اليوم راه بدا على سي بكري. حطي تشوف ليه خاوتنا. دخلنا هذا تاع الشبكه، هذا حلي تشوف عاد، هذا دخلنا غير الكبير خاوتنا غير ب 90,000. هذا خاوتنا الكبير تاعو 90,000. هاو كيف يجي. هذا خاوتنا qualité بزاف مليحة تاع الشبك، هذا تحبوه. هذا خاوتنا الكبير 90,000. اليوم مساء باذن الرحمن تصيبوها في المحلات الاثنين. نديروا المجهود تاعنا هكذا كيسين نقدروا لها الرابعة ان شاء الله نكونوا فارينها بربي ان شاء الله باذن الله. هذا خاوتنا 90,000، rideau كوزينه طويل تاع باب، هذا خاوتنا غير ب 90,000. فيه les couleurs، فيه ال rose، فيه ال gris، فيه البيج، فيه ال marron. روحوا خاوتنا، بضاعة quantité راهي كاينه، ربي يبارك ما شاء الله. دخلنا couvre-lit سيلين، هذا خاوتنا راكم تعرفوه وتحبوه، خلاص عنده قداه ما توفرش، اليوم رانا وفرناه. هاك فيه يجي فيه ال blanc cassé تاعو، هاك فيه يجي خاوتنا تاع ترك، هذا خاوتنا تاع l'importation، فيها البيج وفيه ال rose. هاي ال rose تاعو، هذا خاوتنا غير ب 600,000. هاك فيه يجي غير ب 600,000 فقط. نعرفتي تشوف باش تحوس لي عليها كاباتشينو هذيك، اصبر ذاك نقول لك فيها تلك الى ال rose وال blanc. هذيك شنو؟ فيه ال rose ال blanc برك، زوج برك، فيه ال rose ال blanc. هذا خاوتنا غير ب 600,000. روح عاد نبداو لهم ب les panneaux. ها هذه هي، ها فيه، انا على بالي بلي فيه كاباتشينو تاعو هذه خاوتنا. هذا خاوتنا شوفوا ربي يبارك، هذا كيما في الفوطو، هاي كيما في الفوطو كيما تصيبوه ربي يبارك. هذا تاع عمي تركي، نحي لي ياسين عايشك الفوطو. ها المخا تاعو كيف مخدومين، الله يبارك، تحفة تحفة finition ما شاء الله. العرايس اللي راهم يسقسيو عليه راه دخلت السيلين. هذا خاوتنا غير ب 600,000. روح عاد نبداو لهم منا، نجيو للفيرساس خاوتنا. دخلنا rideau فيرساس، هذا 2.5 مترات، ما تامنوش السومه، ما تامنوش السومه، روعه روعه روعه. شوفوا ربي يبارك، finition، خياطة، les anneaux تاعو الله يبارك، qualité من المليحه. دور لي تشوف، دور تشوف هكا هكذاك. هذا خاوتنا شوف ربي يبارك، وافي وافي ربي يبارك. هذا تقريبا 3 مش 2.5 خاوتنا غير ب 120,000، غير ب 120,000 فقط. rideau simple فيرساس غير ب 120,000 فقط. فيه les couleurs، هذه 2 متر، عندنا 2 متر 2 متر et demi. عندنا 2 متر et demi باقي 2 متر. ما كانش، ما بقاش. المهم فيه البيج وفيه ال gris وفيه ال blanc cassé وفيه كاباتشينو. هذا خاوتنا وفيه البوردو تاعو، من بعد نزيدو نصوروه ونطلقوه في ال page. هذا غير ب 120,000 صح. دوك نجيو منا les panneaux نعاودو نوليو للزوره خاوتنا. هذا deux panneaux ومعاه rideau، deux panneaux الله يبارك في ال simple. هذا كيما تاع les hôtels عدل، يحبوا ال simple ومنا ومن هيه. هذا غير ب 350، غير ب 350، غير ب 350 خاوتنا. حل ياسين ال rideau تاعو، روح لي تشوف الهيه، جبد لي تشوف الهيه. ها خاوتنا كيجيه ربي يبارك simple. شوفوا ربي يبارك tissu تاعو ما شاء الله، تحفة تحفة. شوفوا خياطة خاوتنا تاع عمي الشنويه مسطرة الله يبارك كيما هما. هذا غير ب 350 خاوتنا، deux panneaux هكذا ومعاه rideau، اعطي له تشوف منا ال rideau، ومعاه rideau تاني في ال simple 350، 350 غير ب 350. وفيه les couleurs، فيه ال gris ليك، وفيه هذه وفيه هذه وفيه ال marron. هذا غير ب 350. دخلنا قطيفة الهواء، دخلنا قطيفة الهواء. هذا خاوتنا غير 200,000. شوفوا ربي يبارك، هذا كنت تسقسيو عليه، حل تشوف هذا غير 200,000 فقط، 200,000 خاوتنا. ارواحوا نتهلاو فيكم، بضاعة راهي متوفرة جملة وتجزئه. ارواحوا خاوتنا، ارواحوا نتهلاو فيكم باذن الرحمن. رانا متواجدين داخل وادي سطيف خاوتنا، محلات غنية التعريف، ما كانش اللي ما يعرفهاش. هذا خاوتنا دوب، هزيت زيد هز لي عادل نشوف من تحت، voilà très bien. هذا خاوتنا غير 200,000، وفيه les couleurs وفيه les motifs، كل couleur ب motif. هذا غير 200,000، deux panneaux غير 200,000. نعطي les couleurs تاعو تشوف، فيه هذه وفيه كاباتشينو هذه. ربي يبارك. شوفوا خاوتنا، شوف ربي يبارك، سلعه تاع عيد هذه خاوتنا. وفيه ال rose وفيه les gris اللي كنتو تشوفوا، هذه هي اللي فيها. هذه نعتنا ها شفتها. هذا خاوتنا غير 200,000. دخلنا ال rideau هذا تاع القناويه، هذا ها هذا غير ب 140، غير ب 140. فيه les couleurs خاوتنا، فيه ال gris، فيه ال blanc، فيه هذه هو presque la plupart فيه blanc، والقناويه بتبدل la couleur. فيه ال marron، هذا غير ب 140,000، غير ب 140,000 فقط. ودخلنا هكذا deux panneaux، هذا في جديد هذا خاوتنا. قطيفة simple، الله يبارك، تحفه. هذا خاوتنا طرطق ما تفهمش. هذا ثاني خاوتنا غير 200,000، بحال تشوف غير 200,000. اطلعوا خاوتنا في كل live كاين الهدايا خاوتنا. اليوم عندنا ال live تاع اليوم عندنا deux panneaux هكذا، deux panneaux، زوج يربحوا معنا deux panneaux، وزوج يربحوا معنا زوج طقم صالات. هاك فين يجي خاوتنا deux panneaux، ربي يبارك، تاع عيد لي سلعه، ربي يبارك، luxe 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 ما شاء الله. انا عجبتني سلعه تاع اليوم ياسين، وانت؟ الله يبارك. هذا خاوتنا في ال noir اللي راهم يسقسيو على panneau noir، راه دخل normalement noir، مانيش غلط، noir. وهذه الباج تاعو، وهذه ال marron تاعو، وهذا ال gris تاعو. هذا خاوتنا كي نصوروه نزيدو نطلقوه في ال page تشوفوا يكون الضوء bien، ربي يبارك، راح يعجبكم خاوتنا. دخلنا هذا 750، هذا rideau luxe اللي يحبوا ثاني ليكس. دخلتنا سلعه متنوعة اليوم، ارواحوا خاوتنا نتهلاو فيكم. شوفوا ال rideau تاعو مع مشارجي، الله يبارك. احكم معاه عماد les panneaux. Voilà هذا خاوتنا 750. شوفوا الورده تاعو، دور لي سينك غلط. احكمتو بايمن، اصبر تشوفي نعث لي les panneaux. ها خاوتنا كيف يجي، هو وافي tellement وافي بزاف، مترتين و80 العلة تاعو، ومترا مترا و40 العرض، مترا و40 مترا و40 ال rideau، 3 مترات. شوفوا كيف جاي لتحت مشارجي bien، ربي يبارك، تحفة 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 تحفة. اليوم قال لك dédicace غير الناس بيلار، عاد اللي قال لك هذا 750 خاوتنا، 750 deux panneaux و rideau qualité في المليحه. شوفوا ربي يبارك خاوتنا ليكس ما شاء الله، غير ب 750. فيه البيج هذيك، وفيه ال noir، فيه البوردو، فيه كاباتشينو، وفيه ال rose، وفيه ال gris، فيه 5 couleurs. هذا زوج ربعة، فيه ستة les couleurs. هذا فيه 6 les couleurs. هذا 750، 750. ال rideau هذا خاوتنا حلي حبة ياسين حل. هذا في ال Versace simple qualité ثاني من المليحة. هذا غير ب 140، هذا ب 140,000. فيه 3 couleurs، فيه ال blanc هاك فيجي، حل شوي الباب برك باه يبان الضوء، وفيه ال blanc cassé هذه، وفيه ال gris هاك فيجي خاوتنا هكذا كون مليح. هذا خاوتنا غير ب 140 وافي، ربي يبارك. هذا تقريبا 3 متر على مترتين و80، غير ب 140,000، غير ب 140. زيد صح، زاد دخلنا هذا deux panneaux. هذا خاوتنا تاع ال bâche، هذا خاوتنا qualité من المليح. هذا حلي ال blanc، هذا مش تاعو، تاعو معاه دوختني. هذا وحده، عطيني تشوف هذا، عطيني تشوف معاه 350. هذا هي 350. هذا درناه تاع 350. هذا deux panneaux وحده. هذا شوف لي تشوف 0026، قول لهم بعد نعاود لك. هذا deux panneaux وحده خاوتنا. هذا شوف لي 0026، تشوف 0026. هذا خاوتنا deux panneaux، دوك نعطيكم ال prix تاعو. شوفوا ربي يبارك، وافي simple ما شاء الله. شوفوا ال tissu تاعو، هذا بال rideau 350، deux panneaux وحده. والله مش فيت عليه، دوك نقول لكم عليه. 350 بال rideau couleur، بال rideau couleur خلاص 350. زيد شوف لي هذا، تشوف هذا deux panneaux يدير 200,000 خاوتنا. هذا فيه les couleurs نجيبه، فيه les couleurs. هذا انا حليناه هاني مش فيتش عليه. زيد حلي تشوف هذاك خاوتنا. سلعة اليوم ربي يبارك تحفة تحفة ما شاء الله. اللي راهم يسقسيو على les panneaux منا ومن هي راهم دخلوا، ال rideau دخل، الزوره كاينه، البوتي كاين. هذا خاوتنا deux panneaux 200,000 خاوتنا. Les panneaux يتفرقوا في ال motif، في ال tissu، في la qualité. هكذا deux panneaux 200,000، deux panneaux 200,000 فقط، غير 200,000. فيه les couleurs c'est bon، فيه ال marron، فيه ال gris، وفيه كاباتشينو هذه، وفيه ال bleu هذه. راح ال bleu خاوتنا هاي كيف جاية، دوك نزيدو نصوروه، هي المخيره نزيدو نصوروه bien. هذا خاوتنا قطيفة الهوا جديد، هذا motif جديد، غير 200,000 ثاني، غير 200,000 فقط. احكم لي من les anneaux باه يبان مليحة. هكذاك. هذا خاوتنا غير 200 الف، غير 200 الف. ها deux panneaux هكذا 200 الف. هاك فيه يجي خاوتنا، ربي يبارك ما شاء الله. هذا 200 الف، فيه الباج هذه وفيه ال gris وفيه ال rose وفيه ال blanc، فيه كاباتشينو. هذا غير 200 الف. صح، دخلنا الطومو هذا تاع السلك، هذا ثاني 200 الف وفيه les couleurs خاوتنا. حلي تشوف اني جايك، حلي من هنا كيما كنتو خير. فيه ال gris وفيه هذه ال gris رايحة لل noir، وفيه ال marron هذه، وفيه ال rose هذه جديدة هذه. هاي كيف تجي، هاي كيف تجي rose bonbon هذه خاوتنا. فيه les couleurs، هاك فيه يجي خاوتنا. هذا السلك تاعو رايح كيما نقولوا له حنا رعده. هذا غير 200 الف، 200 الف فقط، غير 200 الف. فيه les couleurs، هام les couleurs تاعو، فيه ال marron، فيه ال gris، فيه ال rose، فيه كلش. c'est bon، عاد زيد حلي هذا. هذا خاوتنا نقصنا له، هذا كان 200، اليوم راه غير ب 170. فيه ال rose هاي محلوله، فيه ال rose وفيه ال blanc cassé وفيه كاباتشينو وفيه ال gris وهاي ال rose تاعو. هذا غير ب 170. هذا هاك فيه جاي السلك تاعو moucheté، هذا ب 170 الف، غير ب 170. دخلنا الموديل هذا جديد ياسين، ها هذا 350 خاوتنا. دخلنا هذا جديد 350. حلي تشوف هذا ياسين 350 الف. فيه ال blanc، فيه الكاباتشينو. شوفوا ربي يبارك خاوتنا، les anneaux تاعو كان مخدومين qualité من المليح هذا خاوتنا. هذه السلعة profitez منها، روحوا ديو منها خاوتها، روحوا ديو منها، روحوا نتهلاو فيكم. هاك فيه يجي خاوتنا، ربي يبارك ما شاء الله. شوفوا شو هذه هي اللوزه. شوفوا خاوتنا، شوفوا ربي يبارك ما شاء الله. هاك فيه يجي هذا 350. هذا غالي شوية هذا خاوتنا، بصح qualité من المليحه. بصح هذاكم دوختوني تاو الحاجة. هذو من les panneaux، وهذا راه ال rideau، هذا trois panneaux، هذا وجديد. زيد حل تشوف، حل تشوف هذا trois panneaux خاوتنا، deux panneaux هكذا وفيه rideau. هذا ب 350، 350 الف. هذا في قداش؟ شوف لي les couleurs ياسين. 350 هاك فيه يجي خاوتنا، deux panneaux rideau 350. او ال gris تاعو ما جبتليش، تحفة ربي يبارك، تحفة تحفة ما شاء الله. هاك فيه يجي ال rideau تاعو خاوتنا. احكم معايا ياسين، حط لي تشوف ثم في الارض. 350 trois panneaux خاوتنا، rideau تاعو simple في ال blanc، جاي style تاع لولا هذاك، وفيه ال rideau trois panneaux، deux panneaux تاعو. هاك فيه يجي هذا 350. c'est bon ياسين، 350. خلي دوك يتفرزوا. زاد دخلنا هذا، اجبد لي تشوف ياسين منها برك. هذا خاوتنا 200 الف. حلي تشوف هذا 200 الف خاوتنا، deux panneaux تاع الطوم، هذا غير 200 الف. هاك فيه يجي خاوتنا simple سلوكي ما شاء الله. ها خاوتنا هذا غير deux panneaux كيما راكم تشوفوا غير 200 الف. نعت لي les couleurs تاعو ياسين، فيه ال gris وفيه ال blanc cassé وفيه هذه البيج هذه. هذا في quatre couleurs غير 200 الف. الزوره هذه نقصنا لها خاوتنا deux places. حلي تشوف حبه هذه ب 150 الف، ب 150 الف deux places تاعها، تاع une place دير 100 الف خاوتنا. الزوره راهي solde deux places ربي يبارك وافيه ب 150، وفيها بزاف les couleurs، ماشي فيها les couleurs. هذه deux places غير ب 150، une place 100 الف. jeté fourrure 75 الف زويجه خاوتنا. حلي تشوف، حلي ياسين، طرطق طرطق ما تهابش. jeté fourrure 75 الف، 75 الف. جاي العيد ومنا وذاك profitez منها. هذه 75 الف، فيها les couleurs، فيها les couleurs، فيها ال blanc، فيها ال gris، فيها هذه الكاباتشينو، فيها ال rose، فيها ال noir. noir يحبوها خاوتنا، ال noir كاينه 75 الف فقط. زوري تاع الولاد شحال؟ شوف لي الزوره شحال خاوتنا. دخلتنا الزوره باري هذه في المزاركشه خاوتنا، هذه imprimé حنا نقولوا لها. هذه خاوتنا 320 اي ب l'emballage خاوتنا، هذه 320. شوفوا ربي يبارك، تحفار تاعها، brillant تاعها، qualité من المليحه، وفيها les couleurs. c'est bon ياسين، فيها les couleurs، فيها الموف وفيها ال rose، فيها الكروفي، اي الله يبارك، فيها بزاف les couleurs خاوتنا. دخلتنا سلعه ربي يبارك، قوة تاع اليوم، تحفة تحفة. منين جابها؟ من فم سبع يا اخي. 320,000 خاوتنا، 320,000. السلعة تاع اليوم ربي يبارك ما شاء الله. دخلنا ال bottier هذا في ال uni خاوتنا، شوفوا ربي يبارك، هذا ما تراطيوش منه او كاين في المحلات الاثنين. هذا هبطناه بالخميس، راه كاين خاوتنا، فيه ال gris، فيه الكاباتشينو، فيه البوردو، وفيه ال rose. راكم ما جبتوليش ال rose، هذه اي note marquée عليك ياسين. خاوتنا هاك فيجي، ربي يبارك، تحفة تحفه، tissu تاعو ما شاء الله. ومازال عندنا ال bottier خاوتنا، بقاو معنا، ومازال عندنا ال bottier، ومازال ال rideau les panneaux مازالوا خاوتنا، بقاو معنا. السلعة تاع اليوم تحفه، شوفوا ربي يبارك، finition، خياطه. هذا فيه زوج مخاد و jeté، هذا 300,000. ودخلنا هذا، سامحني ياسين، دخلنا هذا تاع السلك، هذا 350، هذا 350,000. وهذا تاع الحجرة يدير ثاني 350. حلي تشوف هذيك هاك فيجي 350 خاوتنا، bottier معاه زوج مخاد و jeté 350، وفيه les couleurs 350 خاوتنا، فيه البوردو، فيه الروج، فيه ال marron، فيه البيج، فيه ال gris، فيه ال blanc cassé، فيه ال noir. هذا 350. تحبوا بالسلك هكذا تاع الشجرة، هذا تحبوا تاع الحجرة ال uni اللي يحب ال simple ثاني. دخلتنا ال couette هذه، عطيني تشوف منا، عطيني تشوف منا. هذه couette خاوتنا تاع مخدومة قطيفة الهواء، ربي يبارك. شوفوا خاوتنا couette تحفة ربي يبارك ما شاء الله. حل حل، احنا حلينا، خلي الزباين يتفرجوا يتسوقوا معنا من ال live. هذه خاوتنا 380. واش فيها ياسين؟ فيها المخاض ولا ما فيهاش؟ فيها المخاض، فيها زوج مخاض خاوتنا، ها فيها زوج مخاض 380، فيها زوج مخاض و jeté، ها jeté 380، ها مخاضها، ها كيف يجيو، ربي يبارك، وافيه وتحفه. هذا البرنوس هذا ما عطاكش شحال؟ ما عطانيش. او كاين هذا normalement 340 ولا 360، معليش هذا انا درناه الله يجزيك. خاوتنا دخلتنا غلاف مخده تاع الصوف، حل تشوف ياسين هذه. فيها 10 خاوتنا، غلاف مخده تاع الصوف هذه اي كاينه وراهي متوفرة، كنا نبيعوا فيها 10,000 للحبه. هذه خاوتنا اليوم راهي ب 8,000، ال paquet ب 80,000، هذه paquet ب 80,000. هاي كيف تجي خاوتنا، هذه يحشيو فيها الصوف ياسين لما تعرفهاش، قعدت ترقد على مخاد تاع الصوف، تاقيلا ترقد على تاع الاطلس الغاليين. انا نرقد على تاع الصوف، تخطيني تاع الصوف ما نرقدش. هذه خاوتنا 10 ب 80,000، الحبة ب 8,000، وفيها les couleurs، فيها كاباتشينو، فيها ال noir، فيها الموف، فيها ال rose bonbon، فيها عباس يقول لك rose bonbon، فيها ال blanc. هذه خاوتنا 10 ب 80,000. خاوتنا دخلنا ربي يبارك deux panneaux، هذا خليته هو الاخر، هذا تحفة تحفة تحفة. شوفوا خاوتنا هذا تحفة فنية خارقة، deux panneaux. شحال السومه تاعو؟ شوف لي ثم دهشني عايشك. شوفوا ربي يبارك، شوف حلي هز لي هذا نشوف مليح. 240، هذا 240. شوفوا متر و40، متر و40، خياطة finition و tissu. شوفوا ال tissu تاعو ربي يبارك، ما كانش الضوء بزاف هنا. شوفوا qualité بزاف مليحة، خياطة مفينيه، les anneaux من الملاح، متر 82 على متر و40، متر و40. هذا 240,000، 240. ابقى حال شوف بان نعتولهم الكيل bien، voilà هكذاك صحيت. خاوتنا 240، الوان تاوعو كامل حلوين، qualité بزاف مليحة. شوفوا les couleurs تاعو خاوتنا، انا عطيت تشوف les couleurs bordeaux تاعو خاوتنا. شوف ربي يبارك ربي يبارك ربي يبارك، السلعة راهي متوفرة وارواحوا نتهلاو فيكم خاوتنا. فيه البوردو، فيه ال gris، فيه الموف هذه الباهيه هذه، فيه هذه الكاباتشينو، هاي كاباتشينو. Les couleurs، شوفوا خاوتنا les couleurs تاعو، نزيد نعاود لكم. هذا الله يبارك عجبني ما شاء الله، وسومه طرية 240، 240، 240، 240، 240، 240. شوفوا خاوتنا tissu تاعو من المليح، qualité من المليحه، اروحوا profitez منه. دخلنا ال chandelier هذا نقصنا لكم منه، هذا غير ب 160,000، deux panneaux غير ب 160,000. طرطق طرطق ما تهابش، طرطق اليوم السلعة نهبطوها لكم، نخلي والو في ال dépôt. غير هذا ب 160 خاوتنا، هذا ب 160. مازال هذا تاع كندا، هذا نعتوا لهم منه هذا وخلاص وما بقاش منه. هذا خاوتنا غير ب 160 الف، deux panneaux. هذا احنا نقولوا له في الشانيلي، هذا هاك فيجي غير ب 160. شوفوا واش وافي خاوتنا، شوفوا ياسين الله يبارك ذرعيه طوال وما لحقش معاه خاوتنا. ها قد ما ياسين شفت والو، هاك فيجي deux panneaux، هاك فيجيكم ب 160 الف خاوتنا، غير ب 160. وفيه les couleurs، فيه ال marron ياسين ياخ، وفيه هذه الباج هذه كاباتشينو، وفيه ال noir، وفيه ال gris. الله يبارك les couleurs تاعو كامل مليح هذا خاوتنا. ارواحوا نتهلاو فيكم. دخلنا هذا تاع الشجرة تاع كندا، هذا خاوتنا هذا trois panneaux يا اخي، trois panneaux. حلي حبه تشوف، هذا 350، 350. جيب هنا ياسين توال عماد 350 خاوتنا. ارواحوا نتهلاو فيكم. هذه البضاعة خاوتنا تصيبوها اليوم مساء ان شاء الله، لا قدرنا ربي نخلصوها مع نديروا لها les prix ونستيكيوها نعلقوها ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله اليوم الرابعة ولا الخمسة تكون في المحلات الاثنين. هذا ال rideau تاعو، شوفوا خاوتنا كيف يجي ال motif تاع الورده هذه، يقولوا لها شجرة كندا يا اخي، platane. 350، 350، 350. نعطي les panneaux تاعك 350، rideau deux panneaux 350، 350. بارطاجيونا خاوتنا، بارطاجيونا، كومونتيونا، اهضروا معانا، قولوا لنا، سقسيونا، انا هنا في الخدمة خاوتنا. 350 هاك فيه يجي motif كيما اللي في ال rideau تاع كندا، غير ب 350. فيه les couleurs، نعطي les couleurs تاعو، فيه هذه الكروفات هذه، فيه هذه البيج، فيه ال blanc cassé، فيه normalement deux couleurs ولا trois couleurs. هذا 350 الف. زيد وشني مازال؟ فوطه هذه خاوتنا، فوطه غير ب 30 الف. طرطق لي تشوف خاوتنا، فوطه هنديه الله يبارك، سومه طرية غير ب 30 الف خاوتنا، غير ب 30 الف فقط، غير ب 30 الف. فوطه qualité من المليحه، شوفوا خاوتنا هذه يتنشف ما تحقروهاش خاوتنا، qualité مليحة هذه جبناها وصدقت كامل يحبوها، غير 30 الف. زيد وشني الاخر؟ هذاك deux panneaux sablé درنا له، وشني هذا درنا له، هذاك واش بقى فيه؟ زيد عماد هذيك درنا لها. هذه هي البضاعة تاع اليوم خاوتنا. شكرا على حسن المتابعة والاصغاء، بارك الله فيكم، يعطيكم الصحة. وبعد ساعة باذن الله كاين live في محل اندريولي. يعطيكم الصحة، شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.